تخيلوا بقى معايا ربنا يدي اجر 83 سنه ما فيش فيهم معصيه. الامر الاخر ان احنا نتخيل التحري الصحيح لليله القدر في اواخر رمضان. كما نعلم اذا دخلت العشر الاواخر من رمضان نجتهد في العباده اكثر واكثر تحريا ليله القدر، الليله العظيمه التي جعلها الله لامه سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. وكما قال ربنا عنها: ليله القدر خير من 1000 شهر. مش تساوي 1000 شهر، لا ده خير من 1000 شهر. طب ال1000 شهر كم سنة يا حبايبي؟ بسرعة كده احسبوا: 83 سنة و4 شهور. تخيلوا بقى معايا حضراتكم ربنا يدي أجر 83 سنة ما فيش فيهم معصية لمن قام يتعبد ويجتهد في العبادة تحريا من ليلة القدر في العشر الأواخر من رمضان. حسب الشهر بقى يجوا 9 يجوا 10 حسب رؤية هلال شوال، إنما احنا بنجتهد مع دخول أول ليلة من الليالي العشر إلى ليلة 21. طيب بعض الناس يقول لك هي ليلة القدر ليلة 27 رمضان، وأنا مش هقوم ليلة 27 رمضان. يا حبايبنا لازم نعرف ان فضل ليله القدر متنقل كل سنه، ما هو ثابت في ليله واحده، اما في ليله فرديه من الوتر العشر الاواخر من رمضان، ليله 21 ليله 23 ليله 25 ليله 27 ليله 29. طيب ممكن يكون في شك في الرؤيه في اول الشهر او في خلاف، هناخد الفرد والزوجي كله. انت اللي عايز الاجر والله انت هتضيعه منك، انت حر. يعني واحد او في بعض الناس يقول لك ايه هي ليله 27 عشان في سوره القدر ايه 30 كلمه هي سلام، هي يبقى رقم 27 يبقى هي ليله 27. لا، نقول لحديث النبي صلى الله عليه وسلم، الاحاديث كلها اللي جت احاديث اثبتت ان هي كانت في سنه من السنوات ليله 21، وسنه من السنوات كانت ليله 27، وسنه من السنوات كانت ليله 25، وسنه من السنوات كانت ليله 29، وسنه من السنوات كانت ليله 23. اذا هي فضلها متنقل بحسب علاماتها واماراتها. فمن علم ذلك قام واجتهد في كل الليالي العشر الاخيره من رمضان، 10 الاخيره المتبقيه، وان لم يعني يستطع الخمسه الوتريه.